هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، فيها الذي والله لا عين رآت كلا ولا سمعت به الأذنان، أنهارها تجري لهم من تحتهم محفوفة بالنخل والرمان، ورفعتها من لؤلؤ وزبرجد، وقصورها من خالص العقيان، سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإيمان، أكرم بجنات النعيم وأهلها إخوان صدق أيما إخواني، جيران رب العالمين وحزبه، أكرم بهم في صفوة الجيران، وإذا بنور ساطع قد أشرقت منه الجنان قصيها والداني، وإذا بربهم تعالى فوقهم قد جاء للتسليم بالإحسان، قال السلام عليكم فيرونه جهرا تعالى الرب ذو السلطان، والله ما في هذه الدنيا ألذ من اشتياق العبد للرحمن، هم يسمعون كلامه وسلامه والمقلتان إليه ناظرتان، فعمل لجنات النعيم وطيبها، أنعم بدار الخلد والرضوان، إن كنت مشتاقا لها كلف بها شوق الغريب لرؤية الأوطان، فعمل لجنات النعيم وطيبها، أنعم بدار الخلد والرضوان، إن كنت مشتاقا لها كلف بها شوق الغريب لرؤية الأوطان، شوق الغريب لرؤية الأوطان.